بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن
العباد. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله